السلام عليكم. في هاد الكور ديال سنة 3 ايفوليتيفيتي دي ريزو غنشوفو الشابتر الاول هو لا كونسيبسيون. في هاد الشابتر غنشوفو لا كونسيبسيون هيرارشيك دي ريزو، لي كونسيدراسيون غولاتيف على لا كونسيبسيون دا ريزو ايفوليتيف الريزو اللي كيتطور، كونسيدراسيون الاعتبارات اللي غادي ناخدوهم باش نديرو ريزو ايفوليتيف، سيليكسيون دي فونكسيون ماتيريال بوغ لي كوميتاتور اللي غادي يحصلوا لونتربريز، لي تيب دي روتور اللي ديسپونيبل بالنسبه لونتربريز، لو كونفيغوراسيون دو باز ديال لي بيريفيريك سيسكو لي كوميتاتور و لي سويتش. علاش نحتاجو نديرو لي فير ايفولي لو ريزو، يعني ضروري. علاش؟ بالنسبه لي زونتربريز في البداية تيبداو صغار، يعني اونتربريز تبدا صغيره من بعد لي زاكتيفيتي سوسيتي انترناسيونال وفيها السياج سنترال وفيها دي سيت في لو موند اونتي، يعني وهي تطور وفي نفس الوقت الريزو ديالها تطور. يعني في لا كونسيبسيون من الديبار خاص يخدم الناس المسؤولين على لا كونسيبسيون ياخدو باعتبار ان اونتربريز تطور مع المدة، يعني غادي ياخدو باعتبار التيب دو ترافيك اللي غادي يكون اللي كاين حاليا، اللي غادي يكون لي زابليكاسيون كريتيك باش غتخدم لونتربريز واللي خدامه بهم حاليا، الريزو كونفيرجون خدمة باعتبار في لا كونسيبسيون تقدر تدخل لونتربريز الفويب، تدخل الفيديو كونفيرونس، تدخل بزاف ديال تيب ديال ترافيك، ولي بوزوان ميتي ديال لونتربريز غتتبدلو، يعني تاخد باعتبار من الديبار. وفي لا كونسيبسيون تكون لو كونترول ادمينستراتيف سونتراليزي، ميكونش ديستريبيي سونتراليزي، تيسهل علينا لا جيستيون ديال الريزو. تكون تقترح واحد الموديل دو كونسيبسيون هيرارشيك موجه لي ريزو دو كومبوس واحد المجموعة ديال لي ريزو لوكون مكونيكتين بيناتهم، ويعني في اون زون جيوغرافيك صغيرة، يعني ما كاين الزون اللي فيها هاد الكومبوس ماشي زون كبيرة بزاف. لا كونسيبسيون هيرارشيك تتقسم الريزو دو كومبوس ل 3 كوش، ولا كوش عندو واحد الدور. كاين لا كوش اكسي و كوش داكسي اللي هي ديريكتومون كونيكتي ليها لي زوتيليزاتور و لي بيريفيريك. البيريفيريك نقصدو بهم اي ماتيريال تكونيكت على الريزو، اورديناتور، لابتوب، الطابليت، تليفون، سمارت فون، تليفون فايب، اي حاجه تكونيكت على الريزو تكونيكت لهاد لاكوش، وتكون فيه غالبا لي كوميتاتور دو لاكوش 2 و لي بوين داكسي. بالنسبه لي بيريفيريك سون فيد كاينه كوش ديستريبيسيون، هادي تدير لاغريغاسيون ديال لي كوش داكسي، يعني هادوك الترافيك اللي كاين في لاكوش داكسي غتربط بيناتهم بلاكوش ديستريبيسيون. ولا كوش كور دو ريزون تعطينا لا كونيكتيفيتي اونتر لي كوش دو ديستريبيسيون، يعني غتربط ليها عاوتاني لي كوش ديال ديستريبيسيون بيناتهم. وكاين بالنسبه لي زونتربريز مكبرش بزاف تيخدمو لا كونسيبسيون هيرارشيك ا دو نيفو، يعني بدا معندهاش البيدجي بزاف باش دير 3 نيفو، تدير 2 نيفو. فهاد 2 نيفو لا كوش ديستريبيسيون و لا كوش كور دو ريزو تيكونونا غير كوش وحده ماشي 2 كوش. منها الكو، يعني البيدجي اللي غنقصر على الريزو ناقص، ولا كومبلكسيتي التعقيد ديال الريزو غادي يكون ناقص. بالنسبه كونسيبسيون ايفوليتيف دو ريزو، يعني كيف غناخد باعتبار في لا كونسيبسيون ديالي لا ديزاين ديال الريزو من الديبار انه يكون ايفوليتيف، كناخد مجموعه النقاط، منها ان ندير ليكيبمون نخدم ليكيبمون مودولير اكستونسيبل بلاصه لي نخدم كيبمون اللي عندهم كونفيغوراسيون فيكس، نخدم ديكيبمون اللي عندهم
quoi ces fonctionnalités matérielles installer في هذاك l'équipement غير un module اللي تيوفر لي هذيك الفونكسيوناليتي اللي محتاج نخدم على conception hiérarchique de réseau à 2 couches ولا 3 couches accès distribution core le réseau ولا نخدم غير 2 couches يكون فيها l'accès و distribution core في كل هذا نخدم une stratégie hiérarchique d'adressage يعني الفاليسم ديالنا نقسم يكون مزيان من الديبار وناخد بين الاعتبار انه نريزيرفي دي زي بي لي utilisation future صاروا عندنا واحد ديبارتمون حاليا مثلا محتاج غير 10 لي زادريس اي بي ويقدر يطور يوصل حتى ل 50 ولا 60 اي بي ناخد من الديبار 50 ولا 60 اي بي بلا ما ناخدش 10 ومن بعد خاصنا فاش غيطور هذاك الديبارتمون خاصنا نعاود لادريساج يعني نحاول ما نعاودش لادريساج من الديبار نريزيرفي نخلي في التقسيم ديالي انه هذاك البلاصه راه تقدر توصل لواحد العدد من هنا عامين 3 سنين 4 سنين على حسب المده اللي غادي يوصلها وانا سيغمون غتوصلها مثلا في واحد البلاصه حاليا مثلا خدامين 10 موظفين وين نقدر مثلا توصل 30 موظف من بلاد ولا غيره choisir les routeurs et les commutateurs multicouches إلا خدمنا les routeurs ولا les commutateurs multicouches يعني غادي نليميتي les broadcasts ونقدر نفلتري الترافيك بدي ACL ونخدم les liaisons redondantes entre les périphériques critiques عندي جوج لي switch ديال لا couche distribution لا cour de réseau des liaisons بيناتهم خاص يكونوا redondants باش إلا طاحت وحدة تبقى ليها liaison أخرى باش مطيحش الريزو لا redondance هي التكرار يعني ندير الحوايج مدوبلين الهدف منها هو éviter l'interruption du service و éviter le point de défaillance unique يعني السيرفيس مطيحش وما تكونش عندي غير بلاصة وحدة إلا طاح يطيح الريزو كامل الدومين دو ديفايونس هي إلا طاح واحد ليكيبمون ولا واحد السيرفيس شحال غادي افيكتي ليا اشنو هي لازون غادي افيكتي مثلا إلا طاح واحد الروتور شحال لي زاباغاي ولا شحال من لوتيليزاتور ماغاديش يكون عنده اكسي للريزو هادي زون دو ديفايونس يعني إلا كان عندي مثلا روتور واحد اللي تيدير الانترنت وطاح اون بان يعني الريزو كامل ما عندوش لاكسي للانترنت يعني هذيك بوين دو ديفايونس الفورنيسور داكسي وحده وطاح السيرفيس ديالها طاحت لينا درجه لينا دي دو لين ديال انترنت الفورنيسور داكسي وعندي دو روتور مثلا يديروا لود بالانسين بيناتهم اذا طاح واحد يبقى ليا والاخر يعني هذه هي نخدم الماتيريال اون دوبل باش ما يطرالياش بوين دو ديفايونس اونيك يعني الا طاح واحد الماتيريال يبقى ليا الثاني ونكري دي شومان داكسي غودوندون يعني ترى باش تدوز الباكي ولا الترام من بلاصه من البوين لبوين يكون عندي بزاف لي بوين في الطريق يعني بزاف لي شومان يقدر يدوز من واحد الشومان يقدر يدوز من شومان اخر باش إلا طاح واحد الشومان يبقى لي شومان اخر ونخدم البروتوكول سبانيتري اللي غنشوفو في الشابتر 3 اللي هو تيكون اكسي بار ديفو باش نيفيتي لي بوك دو لا كوش 2 سيليكسيون دي زاباغاي ريزو نشوفو لا سيليكسيون ديال لي كوميتاتور ولا لي سويتش بالانغلي لي كوميتاتور كاينين بزاف الانواع كاين لو كوميتاتور دو لاندو كومبوس اللي تيخدمو بهم في لي ريزو دو كومبوس كاين لو كوميتاتور administrable dans le cloud بحال سيسكو ماركي ديال جيستيون دو كلاود كاين لي كوميتاتور ديال داتا سنتر سيسكو نيكسوس كاين لي كوميتاتور ديال اوبيراتور تيليكوم ولا لي فورنيسور داكسي انترنت عندهم دي كوميتاتور ديالهم خاصين كاين لي كوميتاتور دو ريزو فيرتويال اللي هما الناس يخدمو في داتا سنتر سيسكو نيكسوس يخدم
في الفيرتواليزاسيون وفي الداتا سنتر. لي فاكتور يعني المعايير ولا العوامل باش نختار واحد الكوميتاتور، كاين واش هو كوميتاتور كونفيغوراسيون فيكس ولا مودولير. كونفيغوراسيون فيكس يعني داكشي لي فونكسيوناليتي ماتيريال، يعني ماتيريال لي فيه هي اللي كاينه وغتبقى متتبدلش. دي في جي فيه 16 بور وفيه واحد لي فونكسيوناليتي ماتيريال راه غادي يبقى بهم ميمكنش نبدلهم. اذا كان موديلر كاينه بلاصه لي موديل نقدر نانستاليه. احتاجت مثلا لي بور انا اجوتي موديل اللي فيه البور، احتاجت موديل ديال حاجه اخرى انسيري في الكوميتاتور ونزيد دي فونكسيوناليتي ماتيريال فيه. يعني كل كان موديلر بطبيعة الثمن غادي يكون زايد، ولكن غادي يوفر ليا البوسيبيتي نقدر نزيد دي فونكسيوناليتي ماتيريال من بعد. الفاكتور الثاني واش امبيلابل ولا نو. امبيلابل يعني نقدر نجمع واحد المجموعة دي كوميتاتور ونخدمو على اساس انه كوميتاتور واحد، يعني يكون بحال هكا ان كون كوميتاتور، واني في ريالمون راه يقدر يمشي حتى 9 لي كوميتاتور بالنسبة لي كوميتاتور سيسكو وتتربطو بواحد لي كابل سبيسيون باش يوليو واحد. ليبيسور شحال فيه في العرض في ليبيسور ديالو بلونيتي راك، واش واحد اونيتي ولا دوز اونيتي ولا بلا على حسب البوزوان ديالي انا في لاغمواغ اللي غنحط هاد الكوميتاتور. لوكو ثمن يعني البودجي ديال الكوميتاتور راه ديبون انو هاد لي زانترفاس لي فيه لي فونكسيوناليتي لي فيه الحوايج موديل او ماشي موديل. يعني الثمن تحددو شنو فيه. الدونسيتي يعني شحال من بور فيه، اذا كان الدونسيتي ديالو 16 ولا 24 ولا 48 بور. لاليمونطاسيون مثلا واش الباور اوفر ايثرنت، يعني واش نقدر من الكوميتاتور يعطي دوطخ بيريفيريك. لاليمونطاسيون ريدوندونت واش هو تيقبل لاليمونطاسيون دوبلا. فيابيليتي هادي واش كوميتاتور هوت غام ولا باد غام، يعني واش كوميتاتور مجهد ولا عيان في الكاليتي ديالو. فيتاس دي بور واش لي بور لي فيه فاست ايثرنت جيجا ايثرنت، النوع ديال الفيتاس اللي عنده ولا ديال 10 جيجا ايثرنت. طامبون تخام يعني البوفر ديالو اذا كان يزحم في الترافيك بزاف مبقيتش يوجد هادوك لي تخام اون اتوندو يخرجو من لي بور مناش خاص يخرجو. يعني كلما كان البوفر ولا الطامبون ديالو كبر يعني عدد لي تخام اللي يقدر يسجلهم اون اتوندو يخرجو غادي يكون اكثر. ايفوليتيفيتي يعني الكوميتاتور في لا بوسيبيليتي دو كرواسونس يقدر يتزاد ولا ما يتزادش. سا ديبون ديال النوع ديال الكوميتاتور. بالنسبة للباور اوفر ايثرنت واحد التكنولوجيا تسمح لنا اليمونتيو دي بيريفيريك من انطلاقا من الكوميتاتور بلا ما نعطيهم هاد، يعني الكوميتاتور هو اللي تيعطي الضوء لي بيريفيريك بالكابل. وكاين باسترو باور اوفر ايثرنت يعني الكوميتاتور ولا البوان داكسي غادي ياخد الضوء من ان لوطر كوميتاتور ويدوزو لدوطخ بيريفيريك بلا ما يكون بلا ما نعطيو الكتريسيتي ديريكتومون. كوميتاتور ملتي كوش يعني كوميتاتور حتى في كوش 2 اي كوش 3 يعني عنده لي فونكسيوناليتي ديال الكوميتاتور دو كوش 2 بلس لي فونكسيوناليتي ديال الروتور، يعني زيد على الكمبيوتر العادي انه يقدر يدير لي زاسيل، يقدر يدير طابل دو غوطاج بحال تقريبا بحال الروتور. ولا ليفوليسيون دو ريزو غادي نبقى نخدمو بلي لي ريزو كوميتي دو كوش 3 بيغ، يعني كوميتاتور يكون كاملهم دو لا كوش 3 في المستقبل. ما غادي نمشي ميبقاوش لي كوميتاتور دو لا كوش 2.
ماتيريال دو روتاج غادي في الريزو دو كومبوس تنحتاجو للروتاج، اما الكونفينمون يعني الدومين برودكاست نقصو، لا لو regroupement logique ديال les utilisateurs les appareils les services، sécurité يعني les ACL، وباش نتكونيكتا مع دوطخ سيت بعد، يعني باش تكونيكتي سيت مع سيت خاصك لي روتور، و لي روتور تيكونو في بليزيور فورما، اما روتور عادي صغير تيكون في الدار ولا في البيرو، ولا لي روتور لي يقدر يكونوا في الراك يعني في لارموار، ولا لي روتور لي تيكونوا بحال لي سيرفور لام تيكونوا صغار. لي روتور هما مكلاسين واش كونفيغراسيون فيكس ولا مودولير، وفاش تبغي تشري روتور كتشوف نوع دي زانترفاس لي فيه، فاس ايترنت، جيجا ايترنت، دي جيجا ايترنت، سيريال ولا فيبر اوبتيك على حسب البوزون ديالك. لا جيستيون ديال دي بيريفيريك سواء كوميتاتور ولا روتور، كاين دو مود ديال جيستيون، اما اوربوند ولا انترابوند. اوربوند ممحتاجش لادريس اي بي، يعني غنتكونيكتا ديريكتومون البيريفيريك سواء سويتش ولا روتور بالبور كونسول ولا بور اكسلير، وندير الكونفيغوراسيون انيسيال، يعني اول مره غنصطالي البيريفيريك مفيهش الاي بي، يعني باش نكونفيغوريه ضروري الاوربوند. بالنسبه للانترابوند خاصني الادريس اي بي باش ناكسيدي ليه فيا لو ريزو، يعني من الريزو بالبروتوكول HTTPS تيلنت، HTTP العادي ولا HTTPS، كامل هادو لي بروتوكول باش ناكسيديو واني بالريزو، يعني انترابوند. اوربوند خلاص مكاينش اي بي، غادي نتكونيكتا ديريكتومون للبيريفيريك. كوموند ديال دو باز دو روتور، اول مره نديرو كونفيغوراسيون انيسيال ديال الروتور، خاصنا نكونفيغورو واحد المجموعه د الحوايج، منها لو نون باش نعطي ليدونتيفيكاسيون نميز الروتور على لو روتور، غادي نخدمو بلا كوموند هوستلاين، وتعطي في المود كونفيغوراسيون جلوبال خاص تعطي لو نون، تعطي لي مود باس دو سيكوريتي، المود باس انيبل ديال المود بريفيليجي، المود باس دو كونسول، المود باس لوكسيليير، المود باس ديال التلنت و الاس اس اش، هادو كاملين المود باس يتعطاو بكوموند لاين كونسول زيرو ولا لاين في تي اي ولا لاين اوكسيليير، وتعطي المود باس بكوموند باسورد، تديرو لوغين باش يمكن اكسيديو ليه بهداك البور، الا درنا نو لوغين ميمكنش اكسيدي. اكزيك تايم اوتس تنحتاجوها باغ ديفو 10 دقائق، الا خليتي الكونسول 10 دقائق ما طابيتي تا كوموند مشيتي تخرج من المود فاش كنتي، وخا دير اونطري باش تعاود تدخل انيبل وتعاود كونفيغوراسيون تيرمينال الاخر باش تعاود تدخل عاد. بالنسبه لهاد الحاله هادي درنا 00 يعني معمرو يخرج، يعني 0 مينوت 0 سكوند، 0 الاولى الرقم الاول لي مينوت، الرقم الثاني لي سكوند، يعني معمرو يخرج. هادي مزيانه بالنسبه لي زيكزامان، خصوصا لي باش تكونفيغ براتيك كونفيغوري روتور وتدوز لشي حاجه اخرى ديرها وترجع تلقى راه خرج لك من فين كنتي. من احسن دير اكزيك تايم اوت 00 باش تبقى في هداك اخر كوموند طابيتها وتكمل حتى الا مشيتي معاك ديك دوطخ كيسيون وترجع لهاديك البلاصه وتكمل لي كوموند ديالك. السيرفيس باسورد انكريبشن، هادي باش نكريبتي كاع لي مود باس كاينين في الكونفيغ، كاين كونفيغوراسيون كور ديال الروتور، كونفيغوراسيون ديال الانترفاس، تنعطيو الانترفاس والاخر التيب ديالها والنيميرو ديالها، ديسكريبسيون تعطي ديسكريبسيون باش نميز الانترفاس على نوتر. فهاد الحالة مثلا دايرين لانك تو لان وكونيكتي لان لانك سنتر اي بي ادريس ديالها والماسك، والنو شوت داون
باش متبقاش مطفية الانترفاس. بالنسبة للسيريال نفس البرانسيب، زايد هاديك لوكراتس تديرها في جي دي سي اي. هادي باش دير سينكرونيزاسيون دورلوج، و خاصنا ان غوتاج دو باز فاش يكون في ريزو دو كومبوس. راه عندنا بليزيور ريزو، يعني خاصنا إلا بغيت ناكسيدي ريزو كوميك مع ريزو خاص في لو جي ار بي ولا غوتاج ستاتيك، غيكون غوتاج باش ممكن اكسيدي من ريزو لريزو. لي كوموند شاو هما باش نديرو ديباناج ترابل شوتين. كاين مجموعة لي كوموند هادو ماشي ما كاملينش، غير يستخدمو بزاف. إلا بغيت نعرف شكون هما لي بروتوكول دو غوتاج لي ماكتيفين في الروتور ندير شاو اي بي بروتوكول. بغيت نافيشي لا طاب دو غوتاج شاو اي بي روت. لي زانفورماسيون على الانترفاس تعطي شو انترفاس يعطيني كلشي، ولا دزت شو انترفاس جيجا 00 مثلا يعطيني زانفورماسيون على ديك الانترفاس. شو اي بي انترفاس تعطيني زانترفاس لي زانفورماسيون ديال البروتوكول اي بي في 4 على لي زانترفاس و لي زاس الى معبيكين عليهم. شو اي بي انترفاس بريف، يعني اي بي انترفاس بريف يعني بريف موجزة على لي كوموند الاولى، يعني غادي نختصرها. شاو بروتوكول عطاني لي زانفورماسيون على البروتوكول لي بروتوكول دو غوتي باش دو غوتاج بروتوكول غوتي بحال اي بي. وكاينه شاو سي دي بي نيبور تعطيني لي زانفورماسيون على بريفيريك لي مكونيكتي ديريكتومون لهداك الروتور، يعني شنو جارو، شنو عندو، اش من بور باش مكونيكتي ليه، اش من بلاتفورم فيه، باش يعطيك حتى الفيرسيون ديال يوس لي فيه. يقدر يعطيك بحال بعض الحالات الاي بي ديال هداك البيريفيريك. بالنسبة لي كوموند ديال الكوميتاتور دو باز نفس البرانسيب تقريبا بحال الروتور. تنعطيو لو نود هوت باش بهوست نيم، هنا بالسكريت نقدر نوكسيلير نفس القضية بور اوكسيلير بور كونسول لاين في تي اي كاع لي زانترفاس لي لين تكونفيغورو بالمستقبل نفس البرانسيب. غير بالنسبة للكوميتاتور سنكونفيغورو الانترفاس فيران باش نقدر ناكسيدي ليه انترابوند جوست انترابوند ديال الكوميتاتور. خاص تكونفيغورا الانترفاس فيلان او moins interface VLAN 1. إذا كنت فاهم تخص فيلان تكونفيغوري انترفاس فيلان ديال ديك الفيلان فاش كاين. بالنسبة لهاد لا كوموند اي بي دي فاتيكيت وايت غتبقى باغ ديفو ديال الكوميتاتور ماشي ديال لي بيسي ديال لي بيريفيريك ولا لي تيرمينو كونيكتين الكوميتاتور. هادي الباسريل غتعتبر الكوميتاتور بحال ان تيرمينال وتعطي الباسريل بار ديفو. فين غنحتاجو هادي إلا بغينا نديرو جيستيون انترابوند للكوميتاتور ولي من ريزو اخر، ماشي في نفس الريزو فاش كاين الكوميتاتور. يعني كاين الكوميتاتور مورا اون اوتر انترفاس دو روتور ولا مورا واحد الروتور اخر، ميمكنش تكونيكتي ليه مكانش عندو الباسريل بار ديفو ديالو. وبالنسبة للكونفيغوراسيون دي بور خصوصا السيكوريتي دي بور باش ميتكونيكتاش ليه أكثر من واحد العدد ديال الأدغيس مع عدد ديال التيرمينو. فهادي غيتشاف في السيستم السيكوريتي. تنديرو إلا درنا هاد لا كوموند باغا ديفا تعطي غير واحد، يعني تيرمينال واحد لي ممكن تكونيكتا لهداك البور متكونيكتاش شي تيرمينال آخر. بالنسبة للكوميتاتور نفس القضية لي كوموند شاو كاينين بزاف هادو راه مكاملينش غير لي تنخدمو بزاف. شاو بور سيكوريتي عطانا لي زانفورماسيون على لي بور لي مابليكي عليهم السيكوريتي دو بور. شاو سيكوريتي بور اد سيكوريتي بور سيكوريتي ادغيس عطانا لي زانفورماسيون لي ادغيس ديال السيكوريتي دو بور. شاو انترفاس زانفورماسيون على لي زانترفاس وقدر نزيدو شاو انترفاس مثلا F01 عطانا لي زانفورماسيون عليها. شاو ماك ادريس تايبل
تعطيني الطابل دادغيس ماك و لي بور، يعني ادغيس ماك و البور فين كاينة، و نيميرو دو فيران إلى آخره. لي زانفورماسيون هادي من لي شراو لي كوموند شراو.